نهاركم سعيد. موضوعنا اليوم عن تنشيط الغدد. قبل ما نفوت بموضوع تنشيط الغدد، تعريف عن الغدد، وظائفها، طريقة تنشيطها عن طريق الرفلكسولوجي. بحب أذكركم بأهمية الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، لايك وكومنت. أكيد هذا الاشتراك بيدعمنا لنستمر بالقناة، وبيعود بالأهمية لكم ليوصلكم كل جديد. دائما نحن حاضرين لإضافة أهم المواضيع والتقنيات للفائدة العامة. موضوع الغدد أو جهاز الغدد بالجسم، طبعا كل مجموعة أعضاء بالجسم تسمى جهاز عصبي، جهاز هضمي، جهاز دوران دم. جهاز الغدد هو عبارة عن مجموعة غدد تسمى الغدد الصماء اللا قنوية. عندنا نحن غدد قنوية، عندنا غدد لا قنوية، عندنا غدد مختلطة. حديثنا اليوم رح يكون عن الغدد اللا قنوية اللي هي انفصلت عن النسيج الطلائي اللي تشكلت منه عبر قناة، قطعت القناة بعد ما تشكلت واستقلت بعملها. أهم الغدد اللي رح نبحثها هي تحت المهاد، النخامة، الصنوبرية، الزعترية، الكظرية، البنكرياس، الغدد التناسلية عند الذكر والأنثى. موضوع اليوم رح يكون جزء أول نتناول فيه الغدة النخامية، أهميتها، وظيفتها، كيفية تنشيطها في حال حصل ضرر. الغدة النخامية هي الغدة الموجودة خلف تجويف الأنف بوسط الدماغ، بين الحاجبين للخلف بوسط الدماغ، متصل بقناة مباشرة مع غدة تحت المهاد. غدتين لا يمكن الفصل بيناتهم أبدا. الشرح رح يكون عن الغدتين لأنه في فاعل وفي فاعل أساسي، لكن مثل الجندي المجهول هو خلف الفعل. الغدة النخامية هي تتشكل من غدة أمامية وغدة خلفية، جزئين، جزء أمامي وجزء خلفي. كل جزء مسؤول عن إفراز هرمونات معينة. الأمامية مسؤولة عن إفراز وتنظيم هرمون الحليب بالثدي، البرولاكتين، مسؤولة عن تنظيم وتوزيع الدهون بالجسم، مسؤولة عن إفراز هرمون النمو. نحن عم نحكي عن الأمامية. الخلفية مسؤولة عن إفراز هرمونات ضبط إدرار البول للحفاظ على الأملاح، على أملاح الكالسيوم، الفوسفور بالدم طبعا، ومسؤولة عن عملية الولادة والرضاعة الطبيعية. طبعا في وظائف أكيد أخرى. أوامره تاخدها مباشرة من تحت المهاد. كيف؟ الغدة تحت المهاد، في عنا المهاد، في عنا تحت المهاد، متصلين مع الجهاز العصبي مباشرة عن طريق مستقبلات عصبية. أي فعل بالجسم إيجابي أو سلبي له قنوات توصيل الأوامر للجملة العصبية بالدماغ، تاخدها غدة تحت المهاد مباشرة، بتعمل نيجاتيف فيدباك، أمر منعكس، بتبعت في خلل ما بمكان ما، بتبعت أمر للغدة النخام، الغدة النخامية. أي أمر بيوصلها هي نقطة الاتصال ما بين الغدد وما بين الجهاز العصبي. أي خلل، لنفترض في خلل بالغدة الدرقية، بيوصل أمر من الجهاز العصبي، بتاخده تحت المهاد، تبعته للغدة النخامية. الغدة النخامية تفرز هرمون TSH لتنظيم عمل الدرق، بيوصل الأمر للدرق، بتنظم عمل. في خلل بعمل الكلى، بيوصل الأمر لتحت المهاد، بتوصله للغدة النخامية. الغدة النخامية عن طريق إفراز هرمون ال EDH
بيوصل الأمر للكلاوي لتعرف إذا في نقص سوائل بالجسم، تحتفظ بالبول أو في فائض تعمل إدرار بول، وهكذا. الغدة النخامية موجودة بوسط الدماغ خلف الأنف بين الحاجبين للخلف لتجويف الدماغ بالمنتصف. النقطة المنعكسة للغدة النخامية بنظام السوجوك بالرفلكسولوجي هي بمنتصف رأس الإبهام. عندنا الإبهام بيمثل الرأس بالجسد، بناخد النقطة وسط رأس الإبهام هون، نضغط عليها ونعمل لها ضغط ودوران مع وعكس عقارب الساعة. ضغط من قوي ايدنا شوي لمدة دقيقة ونص مع شهيق عميق، زفير عميق، ضغط ودوران. طبعا بنكون عاملين جلسة متكاملة، جلسة سريعة لكامل الكف لنعمل تهيئة للعصب بالجسد بالكامل ليقدر ياخد الشحن الكهرومغناطيسي يوصله للغدة النخامية. نخلص من الكف اليسار ننتقل على الكف اليمين، نفس النقطة، ضغط ودوران مع وعكس عقارب الساعة مع شهيق عميق وزفير عميق لمدة دقيقة ونص، نكررها 3 مرات باليوم لمدة 21 يوم. طبعا نكون قعدنا تنشيط الغدة النخامية وتحت المهاد. فينا في وسيلة تانية، طبعا نحن عم نحكي عن تقنية الرفلكسولوجي، نقدر ننشطها عن طريق المديتيشن. مديتيشن خاص بتنشيط الغدة النخامية، لكل غدة مديتيشن خاص، تأمل خاص بأعيد تنشيط وتفعيل الغدد، كمان رح يكون لهم بحث كامل. نحن حاليا أخذنا النقطة المنعكسة وضغطنا عليها إما بأداة السوجوك أو باليد، ضغط ودوران. بهي الحالة مع الاستمرارية مع توازن تغذية، النشاط الحركي، شرب الماء، كله بيؤدي لتنشيط الغدة النخامية. السلسلة مستمرة، كل يوم رح نعطي غدة جديدة لحتى نحن ناخذ وقائيا قبل ما يحصل ضرر. نحن نكون قاد عم نشطين متابعين عمل غددنا. عمل الغدد هو في حال غددنا سليمة مسؤول عن توازن الجسم بالكامل، عن تنظيم عمل أجزاء الجسم بالكامل، نكون نحن نشطنا الجسم. هذا كل شيء للغدة النخامية. انتظروا الفيديو القادم بأهمية قصوى للغدة الصنوبرية.